دكتور الكركمين اتأيد حبسه، فشايفه ده ازاي؟ ما بشوفش طبعا بعد القضاء، يعني القضاء المصري اذا قال كلمته لا يحق لاي فرد الحديث. يعني اذا ادانه فهو مدان، اذ لم يدينه فهو غير مدان. ليه؟ لان لا السلطه تعلى على سلطه القضاء، والقضاء مصر عادل وسوي. يعني يعني القضاء المصري ليس موجه. بصراحه كنت بتحسي كده من جواكي ان ربنا يكرمه. لا ده غير دي، اه في موضوع الكركمين، ان المنافس اتشال من سكته. مش منافس ليا خالص. هو بيعمل ادويه عظام وبيصنع. هو بيتكلم في هو الراجل ده خريج طب تقريبا، او مش عارفه هو خريج طب ولا لا. او انا مش خريج الطب، انا دكتوراه بعلم التغذيه. يعني انا حبيت علم التغذيه وفوائد الثمار وازاي تاكل بشكل صحي وتعيش ازاي، واما امسك التفاحه دي تتخن ولا تخسس، البطاطسايه تتخن ولا تخسس. عجبني قوي ده، فبقيت فاهمه ان انا اقدر اخلي فلان وفلان وفلان يفقد الوزن عن طريق اتباع اكلات معينه. وفهمت اكتر ايه ده. تصدق فلان ده لو اخذ الالياف القويه اللي في عشب السيليوم دي تقفل له الشهيه فتره طويله، بالتالي يفقد الوزن. فهو الحديث عن فوائد الثمار. ويعني اللي بيتخن مش محتاج علاج، محتاج مكمل غذائي. المكمل الغذائي اللي بيحتوي على ماده عشبيه طبيعيه امنه على الصحه، ولازم تكون مرخص وزاره صحه.